السلام عليكم. بزاف الناس كيسولوا على فيزا ديال البانيا، واش سهله واش هادي. اليوم غادي نشرح لكم فيزا ديال البانيا باش تعرفوا المغاربة المقيمين في اوروبا او في امريكا او في بريطانيا او اللي عندهم فيزا شنكل كيدخلوا البانيا بدون تعقيدات. المغاربة اللي عايشين في المغرب تما عندهم نفس procédure ديال فيزا شنكل، يعني نفس الوثائق هادي، programme ديال aller-retour، réservation ديال لوطيل، كيطلبوا لهم relevé bancaire ديال 12 شهر. هذا هو الاختلاف اللي كاين، فهمتي؟ و programme ديال السفر، يعني وكتدفع كامل عبر الموقع ديالهم وكتخرج لك الفيزا وكتمشي. ملي كتمشي حاول ما امكن في المطار تبقى عاقل على ال programme ديالك، حيت كيسولوك بعض الاسئلة ولا عرفوك كلشي مقاد. هما ما كيردوش قليل، ولكن دائما احتياط تكون عندك الاوراق في جيبك ديال ال réservation ديال لوطيل ديال l'assurance ديال كلشي. partager الفيديو باش كلشي يستافد. اللهم يسر.